السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، يا أهلا وسهلا وحياكم الله في هذا الفيديو. طبعا بعد انقطاع سنة وكم شهر أنا والشخص اللي بنسوي الفيديو اليوم back من جديد، طبعا أنا والحبيب. السلام عليكم شباب. وعليكم السلام. ذكرت السيناريو صح؟ بالضبط. ذكرت السيناريو، نفس السيناريو. السلام عليكم شباب، شحالكم؟ طيب؟ جايينكم مرة ثانية إلى جزء ثاني، وما دام إنه شفنا تفاعل صراحة واجد قوي على الفيديو القديم، بالضبط، فقررنا نسوي فيديو ثاني. كان دائما أقول لأحمد بعد شهر، يلا بكرة، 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 لين مرت سنة، تعرفوا 365 يوم. أوف. مرت بسرعة، دائما نقول بكرة، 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 حتى صار اليوم. أهم شيء إنه صورنا الفيديو أخيرا. والجزء الثاني، وإن شاء الله يكون بعد أفضل من الجزء الأول، وبنشوف الدعم، وإذا شفنا دعم نفس الجزء الأول بإذن الله بنسوي جزء ثالث، بس عاد بيكون عالم محمد. أهم شيء لا تنسون إيش؟ النشر، أهم حاجة. بس أنا ذيك المرة الفيديو الأول واجد ساعدته، أعطيته خيارات، ما أعرف أعطيته خيارات، أعطيته يعني تلميحات، أعطيته أمثلة. أعطيته أشياء يعني، فاهم لا؟ يعني عشان منه كذب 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 كذب. نعرف، بس هذه المرة ما في تفاهم، بعطيه الكلمة يعرفها بيقولها، ما يعرفها خلاص، لا تتم تسوي لي. Okay. ايه خبرتك من الحين. الأمور طيبة. ايه تعجبني الحين، أمور طيبة، أحب أشوفه تبي يطلع. بس قبل لا نبدأ التحدي بخلي لكم مقطع من الفيديو الماضي. يضرب، قالك اليوتيوب يضرب. يعني أنت تعتمد على المشاهدات؟ ايه، اك فلوسك، اك فلوس، اطب لهم شخ. غبي يعني كذا، صح؟ في الكلمة الأولى، حلو؟ حلو. الكلمة هي رزح. زين لحظة، ماشي نظام خيارات، تعطيني مثلا ثلاث خيارات. خيارات ما بعطيك، لكن عشانك انت بس، واحد ثاني ما اعطيه. حبيبي. بس عشانك انت. حبيبي، حبيبي. عشانه هو بعطيه ايش؟ مثال، وهو ايش؟ يحاول انه يستوعب. بس حلو، لان انا كذا عم بخمن عشوائي. حلو؟ فبس. ايوه، لكن هذه الكلمة اسمح لي ما بعطيك فيها. لأنه هذه الكلمة شوية يعني لو أعطيتك مثال يعني كيف أقول لك؟ بتعرفها على طول. زين احنا نستعمل ترى ارزح لعلم. يعني مثلا نقول يمكن يكون نفس المعنى ويمكن يكون مختلف، عاد الله أعلم. هي اشكال في انك ترازح ذا الكتب. صح، هذه كنا قايلنا انت من اول. والله يمكن. هذا دائما ترى ما يمكن بعض الكلمات هو يعرفهن انا اقولهن يعني، فاهم؟ يا ربي. عاد ما اعرف. فاهم لا؟ رزح. ما اعرف. زين، رزح، وش يعني رزح؟ المشكلة انا بغيت احاول اعطيك مثال يعني بتعرفها على طول. محمد ما اعرف كيف صعب. زين صبر. خلينا نفكر. زين خلينا نسوي لها skip بعدين نرجع لها. Okay. زين. يا ابني من اول شيء اصعب شيء. زين. سواء انتم اذا اي كلمة تعرفوها اعطوني الاجابة. قعرها. ها؟ قعرها؟ قعرها. قعرها. قعرته. قعرها. ضربته. لا. والله انا اكله بس. انزين اعطيني جملة. زين. عبد الله امس قعر القلم مالي. ايه بس معروفة. ويش؟ سرقها. صح. سرقها وانسرق يعني القلم. بعدين. انا واجد ساعدته عشان بعدين ما تقولوا ما اعرف، محمد واجد يمسك الكلمات وما اعرف، فاهمين انت. هذا الكلمة الثانية بمطك. ها؟ بمطك. بمطك؟ يعني بنزك. لا، بمطك. انتبه والله بمطك شو. بضربك يعني. ايوه، بصفعك كف. يا اخي انت كيف عرفتهن؟ يعني انا مسموي قايل لك، انا اتذكر الحلقة الماضية وش قايل لك مسموي انا؟ ويش؟ يسموني احمد. احمد ويش؟ احمد كلمات. اوه. ها؟ بمطك؟ ايش؟ وش يعني معناها؟ بعطيك كف. ايوه تعجبني. عجبك. طلع ما هو سهل، الحين بحاول شوية ارفع في المستوى. هذه كلمات عادية. ارفع في المستوى، سهلة. نزل في المستوى، انا ما في. ما عليك، تحب تشوف. شعي. ها؟ شعي. بسم الله الرحمن الرحيم. بصراحة هذه لو جبتها سميك فنان. زين اعطيني يلا عاش. شعي. اعطيني جملة، اعطيني كلمة جملة. المشكلة انا ما اقدر اساعدك واجد، انت حاول اعطيني كذا يعني هذا. ما هو واضحة تراني، انا بالنسبة لي دي الكلمة اول مرة اسمعها في حياتي، في حياتي اول مرة اسمعها. معروفة. فعلا لو بغيت اخمن ما في صلالة دائما تسمعها. وين؟ خسارة المرات اللي كم مرة رحت صلالة؟ واجد، سبع ثمان مرات. حرام عليك، معروفة الكلمة، واجد معروفة. انا ما اروح مع مال صلالة، انا اروح زين. اروح مع مال البداية. زين اعطيني. انا ما اقدر اعطيك مثال على طول، اعطيك على طول بتعرف، سهل يعني، المثال واضح. ويش زين الكلمة؟ شعي. شعي؟ شين عين ياء. شعي اجلس. لا. ايش دراني انا؟ وكيف زين بعطيك، هو صفة، ما فعل يعني، مثلا ما روح جلس تعال. Okay. هو صفة يعني حزين. شقي يعني. حزين، فرحان، مشاغب، غبزة. مشاغب يعني كذا. لا، حتى عرفتها. خلاص استسلمت؟ ما استسلم. قاق، قل قاق. قاق يعني خلاص وقفت، ما اقدر. قاق. قاق؟ يعني جميل. جميل؟ ايوه، حلو. مثلك انت ما شاء الله عليك، جمال رباني. انت وش في كلمة انت تقولوها هنا؟ اصبر. هذا الشعي، هذا نفس الشيء. زين، غضنة. غضنة؟ غضنة. والله لا غضنة. شوف الرجال هذاك. والله لا غضنة. يدحرنا كذا. لا. شوفنا. لا. غبز يعني. لا. ما عرفت؟ وحرام عليك، وضحت لك. واجد وضحت لك صراحة. دبة يعني. لا، يلا بقرب لك أكثر. شوف والله رجال، والله لا غضنة، مسكين مسكين. فقير. يعني كذا انت حاول. مسكين يعني. ايه، انا قلت الاجابه، انا قلت مسكين. انا قلت مسكين. يعني هي الاجابه؟ ما هي، كيف اقول لك عاد؟ هي ما شرط مسكين، بس كذا يعني كانك رحمته. فاهم؟ يعني تعتبر يعني صح؟ تعتبر صح؟ تعتبر صح، يلا مشانك بس. سوي لك تأثيرات. انا ما ادري. ايوه، عرفتها لا؟ حلو، جبتها زين، تمشي. ترى ساعدتك واجد صراحة. زين. Okay. لا تنزلنا. فذرة. هذا خلاص ما بساعدك ابدا. فذرة. فذرة. ايوه. يعني فذرة يعني بسيط كذا شيء. لا، مين بسيط الله يهديك. فذرة على وزن بذرة. الله عندك. صح، على وزن بذرة، لكن انا بغى الاجابة من زمان. أيوة. فذرة. ايش فيك فذرة انت كذا واجد؟ ايش فيك لوعت كبد انت يعني؟ لا. كيف يعني؟ فذرة. ايه يعني تتكلم وايد كذا. لا. ما اعرف ايش كيف عنك. واجد فذرة طلعت انت. أوف، انا؟ ايوه. يا اخي انت فذرة. انا صح احيانا. أوف. تأخر يعني كذا. لا. سحب. لا. اجيب صفر. فذرة يعني، خب اقول لك. قول. اقول لك؟ قول. فذرة يعني كذا تفاجأت، واجد تخاف او تفاجأت من شيء معين. زين انا قلت. ما قلت، قلت لي مستعجل، قلت لي تسحب. قصدي يعني فزعان كذا. ايوه فزعان صح. ما قلتها. شباب انا ما قلت؟ ما قال. راح ارجع الفيديو بعدين بذكرك عادي. يلا حلو؟ زين. اكمل؟ حلو. عطني انت كلمة كذا فاصل، عطني كلمة من معكم. ترى انا كيف، ترى بيني وبينك بنقلب عليك شوية. ابى اطلع منك. اعطيني كلمة كذا. انا ما يحتاج لا تلفون لا شيء. يلا اعطيني كذا على السريع، بتشيلها ما عرفتها، 15 سنة ما بلاش جالس هنا. ايوه. حتى ما مشكلة. خلا خلا ماشي، ما ترم تحدي؟ ما جت كلمة عندي. حرام عليك. انا اجيب لك كلمة اتحداك تعرفها. ويش؟ اتحداك تعرفها. سنجيب. العوانة، وش يعني؟ عوانة؟ ايوه. كلمة يعني قديمين يستعملوها، ايوه. عوانة؟ ايوه. اعطني زين ذاك، انا ساعدتك. شوف والله ذيك الشجرة كذا. عوانة. ذيك الشجرة عوانة. يا ترى العيب يعني، خلاص انا جاوبت. ما عرفت ذيك الشجرة عوانة. زين وش يعني؟ طويلة يمكن. صح؟ ايه. ترى واضح، والله واضح. قدام الشجرة، ها. وش فيها الشجرة يعني؟ يلا انا بكمل خلاص. اعرف اني بعرف كل كلمات اصلا، ما يرمي تحدي. Okay، زين بعدين بجيب لك بعدين. زين، فين وصلنا نحن؟ ايوه. هذه انا بصراحة ماني فاهمها زين، بس زين ليش متوتر واجد يعني ماسك قلم ما اعرف؟ احس واجد ناس يستعملوها في صلالة، بس انا ما احس عمري فاهم منها يعني بالشكل المطلوب. احس لها اكثر من معنى، عاد ما اعرف صراحة. كحفت. كحفت؟ كحفت. احمد فيك كحفت؟ انت لا تجيب لي احمد كذا، احمد كذا. ترى هي، ترى كيف ترى هذه صفات يعني مثلا 600 صفة يعني. ترى هي صفة. مستحيل تعرفها، فلو تزيد كلمة كذا كذا شوية تجيبها الجملة كان شوية. زين بجيب لك صفة. سهل شوية. ما اعرف، خلاص ما عرفت شكلك. ما عرفت ايش دراني انا، الله يهديك. اعطيني انت. ايش دراني؟ وقبل فيديو يتحدى يقول يعرف كلمات كلها. عشان لا انت متعاطاها. لحظة لحظة. انت تجيب لي كلمات انت تستعملها معنا. انا ما استعمل واجد بالظفار، اعرفك ما بتعرفوا كيف معناها. في اشياء تستعملهن. اذا ما عرفت كحفت. والله تجيب لي كلمات صعبة بصراحة. حاول، حاول، حاول. بصراحة استسلم. تعال، تعال، خلاص. لا، لا، خلاص، كيف؟ كيف؟ تعال بعطيك كلمات سهلة، تعال. انا بقول لكم ما يتحديني، المشكلة انت تعتمد على طه. شفت كيف؟ تمام اني انا احب اعطيك كلمات عادية. تعال بعطيك كلمات بسيطة. صراحة حطمته هذا الفيديو، حطمته. يمكن كلمتين عرف الباقي ماشي. لأن الفيديو الماضي كان عندي مساعد، كان صح. خلف الكاميرا، بس اليوم مفتقدينه في الكواليس كان. ايه. باقي كلمتين، حاول انك تعرفهن. حاول، لانك اذا ما عرفت انت تعتبر زبالة. ايوه، ما تسوي لي كذا. جاهز؟ شابة خل شابة، انا اقول جيب الكلمات. يحاكم. يحاكم؟ يحاكم، احمد جالس يحاكم فلان. وش معناها؟ قربت. يحاكمه يعني على مثلا على الغلط اللي سواه، شيء كذا. ايوه، زي وش يعني؟ اعطيني الكلمة صح هي. محاكمة يعني يحاكم. كيف يعني محاكم؟ احمد ليش تحاكم اخوانك واجد انت؟ ماله الاستاذ مال العلوم يحاكمنا؟ فهمتك، انا فاهم. اعطيني الكلمة، لا تقول لي فاهم. يحاكم يعني، شوف، ما يجي كلمة توصفها تمام. لا في، صدقني، انا لو قلت بتقول ايوه صح صح. شوف، لحظة، فهمني يعني. هذا القصد انه مثلا يعني جالس تعاتبه على مثلا على شيء سواه، فاهم؟ انت تو جبتها بالكلمة الفصحى، انا ما بالكلمة يعني العامية. المهم صح. صح صح. خلاص، صح. ينازع. ايوه. لا ليش تنازع واجد؟ حلو. صح، اول مرة في التاريخ في الفيديو كامل جاب الاولى صح. يلا مبروك. سووا هذاك التأثيرات. بعدين زين جبت واحدة. يلا نرجع للأولى، رجعنا للأولى، ها؟ لا لا، الأولى صعبة يا أخي. رزح. أعطيني في جملة، أعطيني إياها. قلت لك إذا مثلا حد رسب في مادة تقول له رزح، ما حد قال لك ما تراجع. تستاهل. ايوه. تستاهل. ايوه. إيه، اخيرا اخيرا جاب. كيف؟ المثال واضح. الحين انا بنقلب عليك شوي. حلو. الحين دوري انا، بعطيه ان شاء الله كلمات، كلمات طبعا سهلة لانه هو معنا 15 سنة هنا، صح؟ اكيد. انزين، طبيعي يعني بتعرفهن، لان يعني تستعملهن معك، فاهم؟ غالبا غالبا ان شاء الله اني بجيبهن اغلبهن، ما بقول كلهن، ما بعتمد ع طه، لكن ان شاء الله اغلبهن اجيبهن. طبعا محمد سألني تقريبا عن ثمان كلمات وجاوبت يمكن ثنتين فقط، وبصراحة عن نفسي اعتبر اني خسران وما سويت شيء، عكس الفيديو الماضي اللي جاوبت يعني اغلب الكلمات. ولكن حبيت انقلب في نفس الفيديو على محمد واجيب له كلمات، وان شاء الله باذن الله ما بيجاوب ولا واحدة. علي انا؟ ما تقدر. حلو. ما تقدر. ما اقدر. انا اغلبهن اجيبهن. انا اقول لا، ما كلهن. اول كلمة، اول كلمة تعرف ايش؟ ايش؟ رزح. نفس الكلمة اللي اعطيتني اياها، بس احنا نسميها بشيء ثاني. يلا سمعني. عارف ان ذيك اليوم قايل لي. سمعني. قايل لك ما قايل لك، اهم شيء تعطيني المعنى. ايوه. ايش كيف انك الكتف شيء كذا؟ سامعني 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 من اول. ايوه. يعني كانك تدفهن او تنقلها من مكان. لا غلط. حلف. غلط. حلف انه غلط. ما تنقلها من مكان، لا. كيف يعني؟ اعطيني اعطيني. يعني اعطيني شوية، اعطيني يا اخي مثال. ايش قال؟ ويش قال فنك تشلدت؟ ويش قال؟ المثال ما ابغى يطلع من لسانه، لانه عارف انا جاي من هالكلمة، جاي من المعنى، بس هو انا ما ابغى الحرام ما يستوي. انا ما بعطيك الاجابة. يلا. اقول لك وش قال فنك ترازح التلفزيون وحدك؟ وحدك، هذه فيها شيء. مفتاح ال keywords. ايوه. زين، تخبص فيه وحدك او جالس وحدك كذا ما اعرف ايش تسوي فيه. ايوه، لكن انت كنت جاي منها صح. بعيد. حلف. تستسلم؟ شنو يمكن ما استسلم اجيبه. ولا استسلم. عارف اني بجيبها. لا يعني كانك تشله من مكان او يعني زين تشله هو صح. هو خلاص يلا ما عرفت ويش الاجابة، تبي تحصله جايب منها الاجابة. ويش الاجابة؟ انا ما قلت لك غلط، اجابتك كانت صحيحه بس غير مكتملة. اكمل الحل. ايوه. غير مكتملة. شوف ترازح ما معناه يعني مثلا هو صحيح كلامك. لا لا، وشوف الاجابة العيار هذا. ويش؟ بس كيف يعني مثلا ايش قال انك مثلا تشيل وحدك كذا، يعني شيء ثقيل، فاهم؟ ما شاء الله حقك جديد. قايل لك تصدق. انت ما قلت لي شيء ثقيل، انا ابغاك تقول يعني كذا عشان توصل المعنى الصح. زين يلا مشي. بس ما مشكلة عشانك نعطيك صح. سوي ولا اعطيه. تستاهل. سوي له، سوي له هذا. تستاهل النقطة، انا جايبينها الإجابة. يلا اعطيني أول كلمة. ها تلقيت الشمالية في دمي، اللهجة الشمالية هنا هنا. الله يهديكم، انت تتحديني انا؟ ثاني كلمة بسيطة هذه ونستعملها كم مرة يعني قدامك، فأكيد تعرف. هي جلس. Sit down, please. اسمك صحيح. عندك. Sit down, please. عندك شيء لهجة شمالية عندك. لا، لا، عندك. لعبتي، محمد شمالي معروف. أوف. محمد شمالي. لا، لا، حبيبي انت. الكلمة الثالثة، ما أتوقع أنك تعرف هذه الكلمة. لا. الله أعلم. كلمة قديمة تعتبر يعني. سحلة. سحلة. مستحيل تعرفها، تموت. شوف، أنت ما متأكد من الإجابة، بس أتوقع إنه هي، يعني كيف؟ بدون ما يعطيني مثال، ها؟ بس أتوقع إني بجيبها. اللي هي كأنك يعني تسحل الشيء، كأنك تقشره. حلف. لا. كأنك تسحل الخشب. لا، لا، لا. ما كذاك؟ غلط. بس أعطيني مثال، أنا أفكر معنى ثاني كان. محمد، جيب، جيب. محمد، جيب السحلة. أكل، صح؟ لا، لا، شيء يحطوا فيه شيء، ايش رايك؟ يمكن ذاك الفخار مال الماي اللي يحطوا داخلها ماي. يعني. ذيك، وش اسمها؟ نسيت اسمها. الفخار. اي فخار؟ ذيك اللي تجي كذا مال الأول، اللي يحطوا فيها ماي عشان تصير باردة، عشان تكون هي الإجابة. انت اعطيني عشان بس انا تو خلاص ما بقول شيء، انت بقول لك انت جايب 99%، بقول لك 1% عشان انا بس اقول لك صح. فخار، ما قحلة. هي، شوف، انا عرفت انه يقصد كيك، عشان كيك ما بقول لك اجابتك صح. عطوني الإجابة. بس لا تقول الإجابة، لا تقول. وش يعني؟ قرب لي على الأقل. انت صح، بس ما هي، ما الفخار هي. لا تسوي نفس سالفة التلفزيون، تقول لي ثقيل بعد. ايوه، ما بكمل. هو تعرف هذه اللي يحطوها فيها، اللي فهمت صراحة، فهمت. ها، ها، كذا، كذا. اللي يحطوا فيها ماي في الفوالة. عرفت؟ غضار. تسموها غضار؟ غضار، صح؟ اللي ناكل فيه كورن فليكس. ايوه. هي؟ غضار. بس اللي يغسلوا يدينهم منها. ايوه، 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 عرفتها. هذه الكلمة احنا نستعملها في مناسبة. حلو. كيف اقول لك يعني؟ في ذيك المناسبة لازم تكون ذا الشيء، لازم يكون ذا الشيء. يعني معروفة بالمناسبة هذه. ايوه. حلو. ما انه شيء اساسي، لكن شيء ثانوي تحت. حلو. خصفة وش يعني؟ يا محمد، روح اشتري الخصفة هذه عشان نسوي هذاك الشيء. لا. مشاكيك. انت بديت تقرب. استسلم، احسن لك، استسلم. خصفة. استسلم. أول مرة أسمع بها صراحة، ما عرفت. تعرف لما يسوي تنورة والشوى؟ ايوه. ما يحطوا داخل شيء، هذا مال الموس، ما أيوة، أيوة. قبل مال الموس كذا. قطع. مثل كذا، مثل الخيوط. ايوه، شو اسمه، من صح. ما، ايوه، ايوه، عرفتها، عرفتها. حلو، حصلت لك كلمة رقم 1. ويش؟ انت قبل شوية كان تركب عليك الصفة. صفة، صفة هي. زين. والله ذا الرجال يا اخي سنق ذا. ما له سنق كذا. الا سنق. ايوه. سنق. سنق. بالنون، سين نون قاف. ايوه، سين نون قاف. ما له ربشة. غبز. غبزة. غلط. غبزة وش معناها؟ لا، لا، اصبر. اصلا دي ما، كيف اقول لك؟ ما بتروم تجيبها بكلمة واحدة. سنق. يمكن تقدر توصفها بكلمتين. انا اقول لك اذا جبتها هذه خلاص. انا اقول لك انت فايز هذا التحدي. واحد، اثنين، وتسوي لي اي عقاب، وانا اقبل اي عقاب. اي عقاب تطرحها لي بسويه اذا جبتها. سنق. ايوه. سنق. زين، على الاقل قرب لي، انا وش دراني؟ اول مرة اسمع بها. يمكن سمعتها قبل بس. تو ماله محمد سنق. ماله كذا تعاطاها. انا اعرف. ايوه. خلي عمره. لا، ابدا ما ذا الصوب، ابدا. يا ربي. ما الصوب اللي انت تتوقعته. شوية مكان ثاني. انت كأنك يعني كيف اقول لك تستهزئ، يعني كأنك تحقره. ما هي، ما صفة زينة، صح؟ ايوه، هي ما زينة تعتبر يعني. سنق. بعطيك يعني، بعطيك مساعدة. حلو؟ حلو. بإمكانك تتصل بأقرب صديق لك وتسأله وش معنى ذا الكلمة وتحصل منه. اوف، خيار حلو صراحة. ايش رايك؟ مرة ضبطني. دقيقة، انا بتصل بواحد، واحد شمالي اصلي، هو كله شمالي من عينه لين رجله. اوف. ما عليك. يلا نعمني سنق انا. سنق. انا سنق. جيعان. لا. ازعاج تسوي. يا ربي. الو، السلام عليكم. كيف حالك؟ طيب؟ الحمد لله تمام، كيفك عبد الله؟ كيف؟ والله طيب. اقول لك عبد الله، بغيت اسالك حاجة. تفضل طال عمرك. تعرف معنى سنق؟ معنى وش؟ سنق، سين نون قاف. لا والله ما اعرف صراحة. عبد الله، قول شيء حق الفيديو يا عبد الله. ايش اقول؟ الله يهديك. قول اي حاجة. قول شيء حق الفيديو، قول. رجعة قوية، اهم شيء رجعة قوية، ها؟ ما عليك، ما عليك. يهمك. تركب عبارة اذا شغالين مع بعض، عبارة تركب على الفيديو. انا عرفت من بيجاوبك. الو، السلام عليكم. السلام ورحمة الله. كيف حالك يا احمد؟ الحمد لله. كيف امورك؟ مرة زي الفل. اقول لك بسألك حاجة. امر. تعرف معنى سنق؟ معنى ايش؟ سنق. ايش سنق؟ كيف؟ وش سنق؟ قلنا في دمك الشمالية. سنق. كيف عرفتها؟ جديدة هذه. جديدة. بس بس، تمام تمام. ترقب ترقب بس انت. وين ترقب؟ اصبر. ترقب ترقب، يلا مع السلامة، ها؟ ماشي فايدة. السلام عليكم. كيف الحال؟ الحمد لله تمام، انت كيفك؟ خير الحمد لله والله. كيف امورك؟ الحمد لله. بسألك حاجة بس. تفضل. تعرف معنى سنق؟ سنق؟ ايوه. لا والله حسب ما اعرف ايش يعني سنق. كيف؟ سنق؟ ايوه. والله اول مرة اسمعها انا. سنق سنق ايش يعني؟ بس تمام تمام. سنق يعني مثلا تشوف اكل قدامك بالمرة تروح وتاكله، هذا معنى سنق. ما تقدر تتحمل اذا شفت اكل قدامك، بالمرة لازم تروح تاكل. اذا اشتهيت شيء لازم تاكله. اللي يعرف الكلمات هذه، الكلمة اللي قالها يكتب في الكومنتات اذا كان يعرفها من قبل، ويخبرنا من وين اصل هذه الكلمة، من اي منطقة يستعملوها اكثر شيء. وبس كذا نكون وصلنا لنهاية هذا الفيديو، واتمنى ان نال على اعجابكم. نشوفكم في الحلقة الثالثة من هذه السلسلة. والله طولنا في هذه السلسلة، صح؟ واجد. طبعا ان شاء الله نشوفكم في 2000 21. اوف. 21. بعيد. مع السلامة.